لك الحمد لله على السلامة. لك شباب، على الشمال، على الشمال بالاول. لك شو هالصدفة الحلوة؟ تعال هات رقمك بالله عليك، اخذه بس، هات هات. طيب سجل عندك 09. لك شو هي 09؟ يعني 09. ماشي. 00 00 3 وحايد 11. اخي خلص هلا شيلنا من هي اخوي، بنحكي على الفيس. قل لي هلا كيف كانت غربتك؟ والله كانت 100 فله و14. 14 شو؟ والله ما بعرف. ما علينا اخوي، هلا قل لي رجعتك كانت ميسرة؟ ايه والله الحمد لله، بس طولنا لوصلنا على حمص. خير لك اخوي، شو صار؟ لك لا ما في شيء، بس كانت السكة متكعبله شوي وكان في شبوره. شو هي شبوره؟ اينو سكة؟ جيت بقطار يعني؟ لك شو بنا ولو السكة يعني على طريقنا. على طريقكم. المهم هلا وين سكنت؟ ببيت اهلي والله، بس لسه ما استقرينا، عم نعمل وش نقاشي. وش نقاشي؟ قصدي عم نعمل وش دهان. اقسم بالله فوتني ب 600 حي اخو. خلص ما مهم، هلا امتى بدنا نطلع انا وياك سوا؟ والله شوف زبط وكلمني وسيبها على الله. بكره منيح؟ والله صعب. طيب بعد بكره؟ معزوم على الغداء. هي علينا. طب انا ايمت؟ خلص زبط وكلمني. طيب شو؟